اخوان، السلام عليكم ورحمة الله، امسية سعيدة للجميع. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نهضروا فيه على واحد الموضوع مهم. الجاره شنو الجاره؟ البلاد الهكانيه الجزائر، شعبا وحكومة يحتفلون بخروج المنتخب الوطني المغربي من دور 16 في الكان ديال كوت ديفوار، وكيهلو بحال هما اللي طلعوا، ماشي جنوب، بحال هما اللي طلعوا. واللي حز في النفس ديالو بقى فيا الحال هو جوج ال tenue ديال المنتخب وحرقوه، tenue ديال المنتخب وحرقوه. يعني هنا فين تعرف بان ديك البلاد وداك الشعب، ما بقاش تقول لي دابا انا يجي شي واحد يبقى يضحك عليا يقول لي لا راه الشعب ديالهم لا عمرها دار، لا الحكومة عندها مشكل، راه الشعب راه ما بقاش تقول لي شي واحد خاوه خاوه. شعوبة وحكومة ديك البلاد ديال هكا كلهم يعني ولاد الحرام، ما كيسواوش، ما مربينش، حاقدين، يعني حاسديننا وما كيحملوناش. البارح تبين زعما بطريقة وبالدليل القاطع بان الجزائر شعبا وحكومة ما كيحملوناش، واللي باقي تقول لي انا خاوه خاوه راه غادي نبلوكيه وغادي ندور فيه وغادي نقي ليه ودنيه. كنا غالطين فيهم فاش داو كاس افريقيا في 2019، وقفنا معاهم وخرجنا حتى فينا وقلنا الجزائر واخا بلد شقيق، شعب شقيق، ولكن باش توصل لهم الدناءة انهم يخرجوا البارح بديك الطريقة و les jeux de lumière و les jeux d'artifice والطوموبيلات هاكم البنان يا الله والمخزن الله يعاون والمخزن هزيتو. شعب وبلد منحط، لا مواقف لا هبه، الشعب ما مربيش، شعب خانز، الشعب نهار كامل واش شاد الصف الطوابير ديال الطوابير على الحليب والخبز والزيت، اللي عاد ما عندكمش اللوبيا ما عندكمش. حنا الحمد لله انا خير مشتت الحمد لله. دابا تمشي للفران تجيب 100 خبزه، ما كاين لا زحام لا والو، كتلقى تدخل، وماشي فران اللي واحد اللي كاين هنا في المنطقة ديالي كاين 4 الفرارن. انا كنقول لك مثال. ايوا الشعب المدلول والمغرب بزاف عليكم، وعاش المملكة المغربية. وتا حنا نهار تطيحوا، انتوا فاش نهار تخسروا، كنهضر لكم على المستقبل، نهار تخسروا ماشي غادي نحتفلوا، حنا غادي ندير la scène اللي غندير هنا، la scène وغنجيب الجوق وغنديروا حفلة في الدرب قدا شنو هي ضدا فيكم. ايوا الشعب المدلول، الشعب ما مربيش، الشعب حقود، راه شوهتوا ريوسكم قدام العالم. العالم تقول شوف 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 على دولة، ربي دابا دولة دا شعب هذا، شوف كيفاش تصرفوا حتى مع يعني الدولة المجاورة ديالهم، شوف كيتصرفوا معاها، يعني كيتشمتوا وزاهيين حتى في الاعلام ديالهم الخامج، الاعلام الزيكو ديالهم تا هو ناشط. Bye bye قال لك المخزن، bye bye المخزن باقي المخزن باقي. ودابا نشوفوا شكون اللي غيطيح، يا نظام الكراغله، يا نظام الجنرالات، ايها الفاسدون والكرغوليون والمكلخون، يا ولاد فرنسا، يا ولاد تركيا، تاريخكم اسود. يا شعب من ابي، اين هو ابي؟ من يكون ابي؟ عندكم فضائح ما كتصورش، الاصل ديالكم ما معروفش، كلكم ما عارفينش الشجرة، ما عارفش واش جدو شكون وعائلته شكون كاع، ما وباقي كتهضر. اش درتو كاع بالسلامة؟ شنو حرقتو ال tenue؟ زعما شنو زعما حنا زعما يبقى فينا الحال المغاربة حرقوا ال tenue وتباكاو، حرقوا حتى ال drapeau. انا ما حنا ما كيهمناش، كتبينوا غير الدناءة ديالكم ايها الشعب المدلول. من اليوم فصاعدا باقي شي واحد يقول لي الشعب الجزائري خوتنا، غادي ندفل عليه بكل موضوع، غادي ندفل عليه. ما كاين لا شعب. لا حكومه، كلهم ولاد الحرام كراغله من الكبير للصغير. واش فراسكم في النظام يعني التعليمي ديال الجزائر، الدري الصغير باش كيدخل المدرسه، ملي في التحضيري كيعلموا اول كلمة المغرب عدو، العدو الاول للجزائر هو المغرب، وكيعطيوهم شي كيعمروا لهم راسهم شي حوايج ما كايناش. كيفاش بدا بيتي يطلع هاد الجيل، داك الدري كيفاش يطلع حاقد على المغرب، وداك الشيء اللي بغاو الجنرالات، وداك الشيء اللي بغاو دوك الكراغيله اللي حاكمين، الكابرانات اللي حاكمين الجزائر وكينهبوا في الاموال الجزائر وكيسرقوا التجارة في الكوكايين. تقول لك حنا كيتاجروا في الكوكايين، كيتاجروا في المخدرات الصلبه، في الهيروين، في جميع انواع المخدرات ما تصورش على بالك. والشعب شاد الطوابير، ولكن داك الشعب يستاهل. حنا كتبقاو فينا كنقولوا مساكن، شوف كيشدوا الصف على الحليب وعلى، ولكن تستاهلوا كتر، تستاهلوا تمشيو بالحفا، تستاهلوا تباتوا في العرا، تستاهلوا يعني داك الشيء دار فرعون لاسرائيل.